انت جزائري، قول لي هذا علاش عيطوا له؟ يرحم والديك خويا ولا اختي اللي تعرف البالو، قول لي هذا علاش عيطوا له؟ مهاري؟ لا. يسجل؟ لا. يقدم اضافه للمنتخب؟ لا. يلعب في نادي كبير، يلعب في نادي في الدرجة الثانية، نيوم السعودية الدرجة الثانية. علاش عيطوا له هذا؟ انا بغيت نفهم هذا. ملي جا المنتخب مسجل بيت واحد وقيله ولا زوج زهر، والاخر بينالتي، ما دار والو المنتخب. ما اخويا العزيز بالرحمة اخويا، رحت للسعودية دير درهم خويا ورقد، ما زيدش تجي المنتخب خويا العزيز. هذا قال لك حياته كاع carrière كاع اللي دارها الشابة في برينتفورد، خلي كان في ال Championship هذيك الدرجة الثانية في الدوري الانجليزي، بيت 10 بيت وقيله، راح لويست هام ما نجحش، عاود ليكيداوه الليو ما نجحش، اي ليكيداوه الدوري السعودي. ما عندكش خويا العزيز، ما عندكش بلاصة في المنتخب. انا هذا يا بيتكوفيتش ولد خالته يا ولد عمتو، يا المهم عنده عارف مع بيتكوفيتش. خوت العزاز اخويا، تجيب لنا، تجيب نطلع لنا ال joueurs من المحليين تاع الياسمه، تاع المولوديه، تاع بلوزداد، تجيب joueur من هذوك اخويا العزيز، جيبوا معليش نهار الاول ما يدير والو وما تعطيلو الثقة. قولوا لي عندي الصح ولا ما عندي الصح؟ واللي راه contre كلامي يوضح لي على جابوه وعلاش عيطوا له، اكتبوا لي في التعليقات.